اللي درنا اليوم راه هي وقفه اوليه، حيت غنعاودوها وغنعاودوها وغنعاودوها حتى المسؤولين هادو يعيقوا باللي الشعب المغربي الحمد لله حنا كيعرفوا شكرنا فايق. راه حنا ماشي ساكتين. الا كنا ساكتين ماشي خوف، راه ماشي خوف. السكوت ديالنا راه ماشي خوف، السكوت ديالنا صبر على يجي واحد النهار وهاد الناس يعيقوا. الا ما عيقوش هاد النهار عمرهم يعيقوا. راه بسم الله نقولوا وغنديروا الفاتحه. امين، صدق الله العظيم. يا ربي ترحم هاد الناس، اللهم ارحمهم وتاخذ في الاجر ديالهم يا ربي. هاد الناس هادو، هاد المسؤولين يشوفوا فينا، يشوفوا فينا، راه حنا مهلوكين. 20 مليون ومع 1700 درهم بزاف. تحية لايطاليا، للرجال ديال البلاد، الفاتحة يا كفو. اليوم احنا كاملين، السلام عليكم. كاملين. السلام عليكم. اليوم احنا كاملين جينا نتضامنوا مع الناس ديال بوكو. الصراحة فاجعة كبيرة لنا كاملين، ولكن راه كاين واحد الحالة اخرى اللي هي اكبر من الناس ديال بوكو، هي ساكنة المحل الملاكي. هاد الساكن، هاد الايمان، هاد الاهمال بزاف. من 89 وحنا ملوحين كانت حتى واحد ما كيشوف فينا، والمسؤول هو الوالي. حنا كنقولوها ديما، كنقولوا ديما المسؤولية حنا الوالي، حنا الوالي، لا وكالة حضريه ولا العامل ولا المسؤولين كبار، وزير الداخلية حتى هو. هادشي كامل الى هاد المسؤولين هما خلال وزير الداخلية. حمد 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 واحد سيكليس. 12000 عائلة وما كيشوف فيها حتى شي واحد. اللي عنده قلب. كل واحد حمد حمد حمد. خليهم خليهم. الا كنا الخارج هذا والخمسة ولا 20 مليون، واش ماشي ظلم هذا وتعدوا؟ واش ماشي تعدوا هذا؟ واش ماشي عفيت على بنادم؟ راح شوية هز واحد من صوت رجليه، كنت رجليه القرب ديالو هنايا وتروح خارج كذا.